الفيديو ده متوجه للاطباء الجنرال براكتيشنرز والستارترز في النيورولوجي والنيوروسيرجري والراديولوجي، وحتى الهيد نيرسز او المهتمين بان هم يساعدوا مريض جلطة المخ. بسم الله الرحمن الرحيم. من الحاجات الجديدة في علاج جلطة المخ هي ثرومبكتومي، استئصال الجلطة في الساعات الأولى. من المهم إن الناس اللي بتستقبل المريض في الأول تكون عارفة مين المريض اللي most probably هيستفيد كويس قوي من ثرومبكتومي. التكنيك ده احنا بنفتح فيه الفيسل اللي اتسد بالجلطة علشان الدم يجري فيه تاني تماما كأن ما حصلش جلطة أصلا. احنا عايزين نعرف نسترجع مع بعض كده حاجة. هو البلاد فيسل لما بيتسد في ريجون تريتوري من البرين بيتحرم من الدم. احنا عارفين ان كل 100 جرام من المخ بياخدوا 50 ملي دم تقريبا. في الوايت ماتر بتبقى اقل، في الجراي ماتر اكتر. انا بكلمكم كلام دلوقتي عام وبراكتيكال عشان نبدا نطبقه، بس بقول حته بيزك صغيره نحفظ الرقم ده. يبقى كل 100 جرام بيجي لهم في الدقيقه 50 ملي دم تقريبا. لو نزلت لحد 20 ممكن البرين ده ما يبانش عليه حاجه، او لحد 30. من 30 لحد 10 يبقى البرين سيك، مريض مش عارف يشتغل. يعني ايه مريض؟ يعني وظائفه توقفت او وظائفه باظت. المكان ده هو السبيتش سنتر، يبقى العيان ده هيجي لنا ديسفيزيك افيزيك. المكان ده هو الموتور ستريب، هيجي لنا العيان هيميبليجيك هيميباريتيك. يبقى اذا البرين هنا مش ميت لكنه مريض. اللي هو الريجن بقى ايه، من 25 مثلا لحد 10. اقل من 10 البرين ده ديد، مات خلاص. خلاص دي معلومه كده اتفقنا عليها. 50 20 10. هسألكم انا السؤال بقى، تحب تنقذ هيلثي برين ولا سيك برين ولا ديد برين؟ معاكم 5 ثواني اهو. برافو عليكم، هو سيك برين، لان هيلثي برين ده بريفنشن مش موضوعنا. ديد برين ده خلاص ديد، يعني مفيش هوب فيه. سيك برين دي بقى في الطب احنا بنقول عليها بنمبرا، اللي هو الريجون اللي عنده بلاد سبلاي يخليه ليفنج لكنه نون فانكشنج. فده بيبان في ايه في العيان ده؟ اللي بنسميه البرفيوجن. يعني البرين ده هايبو برفيوزد لكنه ليفنج، نوت ديد. الاسكيميا اللي هي الهايبو برفيوجن، او اللي هو التوتال لوس او ديث. طيب احنا بقى عايزين نعرف السيك، نعرف المخ المريض ده نعرفه ازاي بسرعه علشان ناخد خطواتنا في الريفيرال وانيشيشن اوف ذا بروسيس. كل مستشفى طبعا بيبقى لها بوليسي ونظام، بس انا بقول لكم المفهوم العام علشان يبقى سهل. هسألكم سؤال تاني. هايبو برفيوزد برين ده هيكون well performing ولا poorly performing؟ معاكم ثانيتين. خدتوا 5 ثواني اهو. hypoperfused brain is poorly performing. خد بقى perfused مع performing، يبقى البرفورمانس هي اللي بتدل على البرفيوجن، وده كلينيكال اكزامينيشن وعملنا له حاجه اسمها NIHSS سكور. ممكن تستعمل مواقع كتيره بتعمل كالكيوليشن لل NIHSS سكور، وممكن نتكلم عليه في فترات تانية نتدرب ان نستعمله كويس. ال NIHSS بيحدد لنا العيان ده كلينيكالي كويس ولا مش كويس. نيوميريكالي طلع لك رقم، لو هو 5 فاكتر فده معناه العيان ده كويس جدا. لو هو اقل من 25 ده معناه العيان ده وحش جدا. الاكتر من 16 بنسميها moderate or severe stroke. فده بيدل على البرفورمانس، ده الكلينيكال. يعني برفيوجن اللي هو البرفورمانس. هسألكم سؤال تاني، الجلطه تبان الاول في السي تي ولا في الام ار اي؟ برافو، في الام ار اي. طيب في الام ار اي في اي سيكونس من الام ار اي ولا في سيكونس بيبينها لنا اسرع من غيره؟ تمام، ديفيوجن ويتد ام ار اي. وفي حاجه اسمها اي دي سي ماب ممكن تبين كمان اسرع، بس يعني خلينا في الديفيوجن. وهقولها لكم ببساطه جدا هتلاقوا انكم مش هتنسوها ابدا. ليجن لما يبقى برايت ان ديفيوجن، الستروك يعني خلينا احنا بنتكلم في الستروك، يعني عين جاي بسادن نيورولوجيكال ديتيريوريشن
no seizures no fever no hemorrhage. العيان ده لقينا bright in diffusion ده معناه انه dead. يبقى diffusion stands for death. يعني الليجن في الستروك لو بقى bright in diffusion اعتبروه dead. يبقى اذا احنا عايزين brain poorly performing لكنه dead ولا not dead؟ لكنه living. عايزين living poorly performing brain عشان نلحقه بالثرومبكتومي. وده اللي احنا بنسميه clinical radiological mismatch او perfusion diffusion mismatch اللي هي تعني mismatch between performance and diffusion image. يبقى إذن لو سمحتوا أول ما تشوف عين الستروك اعملوا NIHSS. لو لقيته أقل من 5 ولقيته في الديفيوجن مفيش برايت دوتس كتير يبقى العين ده احتمال كبير يستفيد من الثرومبكتومي. كلمة بقى كتير في الديفيوجن دي عايزين نحولها لرقم في الطب، علشان كده عملوا سكور اسمه ألبرتا ستروك بروجرام فور ايرلي سي تي سكور، علشان نطلع الناس اللي هم السي تي بتاعتهم ما فيهاش ديد برين كتير وهم لو بورلي بيرفورمينج. باذن لو لقينا الالبرتا سكور قليل، هو الالبرتا ده 10 ده اللي هو ما فيهوش اي حاجه ميته. لو لقيناه 6 فاقل يبقى هنا ابتدت في اجزاء كتيره من المخ تموت. فلو ماشيه مع الكلينيكال يبقى خلاص المخ مات فمش شغال. لكن لو المخ ما ماتش ومش شغال يبقى الحقوا يا دكاتره انقذوا المخ ده علشان يقدر يشتغل تاني. ده ببساطه علشان نقدر نساعد الدكاتره السبيشاليست والاستشاريين في ان هم يوصلوا للعيان ده في الوقت المناسب. اتمنى لكم جميعا التوفيق وشكرا لاستماعكم.